عارف الشعور ده لما بتكون قاعد بالليل وعمال تسكرول وفجأة يطلع لك إعلان عن كوتشي أو ساعة أو حتى كورس، وبتلاقي قلبك بيدق وبتقول لنفسك أنا لو اشتريت الحاجة دي حياتي هتبقى أفضل وأحسن ومرتبة أكتر، فتروح جاي عامل الأوردر بتاعك. تاني يوم بيوصلك الحاجة وبتكون في فرحة عارمة لا يوصفها واصف. تالت يوم فرحتك بتقل شوية. بعد أسبوع الحاجة دي بقت من ضمن الكراكيب اللي موجودة في بيتك. يا صديقي أنت مش بتشتري منتج، أنت بتشتري وهم السعادة. الشركات حرفيًا بتصرف مليارات الدولارات علشان تقدر تحاكي نقط الضعف البشرية، وعشان تقدر تخلّيك تشتري الحاجة دي وأنت مش حاسس. النهارده أنا مش جاي أقول لك حوّش فلوسك أو بطّل تشرب قهوة أو أي حاجة من الحاجات دي، أنا كل اللي جاي أقوله لك طريقة التفكير اللي بيفكّر بيها الناس الأغنيا الحقيقيين، مش عشان تحرم نفسك من حاجة ولكن علشان تشتري حريتك. وخُد بالك دي مش نصايح توفير، ده يعتبر زي شفرة صغننة إحنا جايين نفُكّها مع بعض النهارده، فيالّا بينا. عشان نفُك الشفرة دي لازم نفهم إن إحنا عندنا جزئين، الجزء الأول وهو ده بيكون زي الطفل المُدلّل، بيكون متحكّم فيه الرغبة والخوف وأي شعور بييجي لك. وده يعتبر زي الطفل الزنان اللي أول ما بيشوف حاجة أنا عايز أعملها دلوقتي أو عايز آخُدها دلوقتي، والجزء ده اللي هو اللوزة الدماغية. وعندنا الجزء التاني، الجزء ده باسميه المدير العاقل، الجزء ده بيكون مسيطر وعارف عواقب والمشكلات اللي هتحصل عن طريق القرار اللي أنت هتاخده ده، وهو الجزء الجبهي أو الفَص الجبهي. وده يعتبر بيكون متعطّل لفترة صغيرة جدًا عن طريق اللوزة الجبهية، خلال الفترة اللي هو بيشوف فيها أنا عايز الحاجة دي، فبيفصل المدير العاقل علشان هو اللي يسيطر ويروح يشتري الحاجة دي. طب إزاي نتحكم في نفسنا خلال الفترة اللي بيكون فيها متسيطر أو متوقف عن العمل الفص الجبهي اللي هو المدير؟ وهنا ييجي دور قاعدة ال24 ساعة. العلماء اكتشفوا إن أنت المشاعر الحادة بتاعتك بتكون مسيطرة عليك. طب إحنا عايزين نتخلّص من المشاعر الحادة دي، قال لك لمّا بتنام المشاعر الحادة بتاعتك دي بتنزل بنسبة 70%، ففي الحالة دي أنت بتصحى تاني يوم القرار اللي واخده مش بناءً على المشاعر بتاعتك، مش على قرار الطفل، أنت واخده على قرار المدير. أنت هنا مش بتأجّل عملية الشرا ولا بتنهيها، أنت بس بتسيب القرار يكون قرار محكم شوية عن طريق المدير مش الطفل. وهنا أنت يعتبر حلّيت جزء من المشكلة. خلّينا نكمّل في حل المشكلة. أول حاجة هتعملها في ال24 ساعة غير النوم بتاعك، إن أنت تحسب تكلفة الحاجة بتاعتك دي من جهة العُمر مش من جهة المادية. بمعنى الحاجة دي هتكلّفني قد إيه من عُمري مش قد إيه من فلوسي. يعني مثلًا وليكن أنت بتقبض 10.000 في الشهر عن طريق إن أنت بتشتغل 160 ساعة، بمُعدّل ما يقرب من 40 ساعة في الأسبوع. بمعدل إن أنت بتشتغل الساعة ب62 جنيه ونُص، فأنت كده يعتبر عرفت الوقت بتاعك قدّامه قد إيه من الفلوس. فأنت كده يعتبر بتقبض 10.000، ال10.000 160 ساعة في الشهر، ما يقرب من 40 ساعة في الأسبوع شغل، وطبعًا الساعة بتاعتك واقفة ب62 جنيه ونُص، لازم النُص مهم. وليكن مثلًا إحنا هنشتري الأيفون، الأيفون ده يا باشا ب50.000 جنيه، 50.000 جنيه دي يعني ما يقرب من شغل 5 شهور، 5 شهور يعني 50.000. تمام، أنت كده مش بتحسب حاجة إضافية كمان، ماشي، يعني 50.000 بس امشي معايا في القصة بتاعتي دي، يعني 50.000 يعني شغل 5 شهور، يعني أنت يعتبر بتضيّع ما يقرب من 800 ساعة من حياتك. تمام، يعني مش بتضيّع، بتشتري أو بتدفع ما يقرب 800 ساعة من حياتك مقابل الحديدة دي. السؤال الصح هنا مش إن أنت مش معاك تمنه، السؤال الصح هنا هل أنت قادر تدفع 800 ساعة مقابل حتّة حديدة؟ الأغنيا مش بيبصوا للسعر بس اللي هو الprice tag، هُم بيبصوا للسعر وكل حاجة، ولكن بيبصوا كمان للتكلفة الحياتية اللي هو الlife cost. أنا هاستفاد إيه من ده لو أنا صرفت عليه عمري أو حياتي أو أي حاجة، بيوفّر عليّا وقت والّا بيستهلك وقت وبيستنفذ وقت على الفاضي؟ تمام، فأنت كده لو نفّذت الطريقة دي على 90% من الحاجات اللي أنت بتشتريها، صدّقني هترجّعها كلّها تاني على ضهرها. الحاجة التانية وهو الCPU، والCPU مش أقصد بيه المعالج اللي موجود في جهازك، أقصد بيه اللي هو cost per use، اللي هو المعدل الاستخدام بتاعك مقابل السعر. فخلّينا كده ناخد مثال بسيط على جاكيت غالي جدًا وليكن بكام، ب5000 جنيه، وجاكيت تاني ب200 جنيه مثلًا. تمام،
الجاكيت أبو 5000 جنيه ده أنت هتلبسه وهيقضّي معاك الواجب ويضبط الدنيا وكل حاجة 10 على 10 مثلًا هتلبس الجاكيت ده 500 مرّة، تمام، 500 لبسة. الجاكيت التاني هييجي معاك مثلًا آخره كام لبسة، لبستين وهتلاقيه خيّش منّك وباظ، لإنه طبعًا مع الغسلة التانية هتلاقي الجلد باظ وكل حاجة باظت، فمش هتقدر تنزل بيه تاني. فأنت كده يعتبر أبو 5000 جنيه أبو 5000 جنيه ده أنت لبسته كام، 500 مرّة، لكن أبو 200 جنيه أنت لبسته يعتبر مرتين، يعتبر اللبسة الواحدة واقفة في أبو 5000 جنيه 10 جنيه. أمّا اللبسة الواحدة واقفة في أبو 200 جنيه ب100 جنيه، ليه؟ لإن أنت يعتبر لبسته مرتين بس فأبو 200 فيعتبر كده أنت لبسته مرة واحدة ب100 جنيه، أمّا 5000 على 500 ب10 جنيه، فيعتبر أنت كده اشتريت الاستخدامات مش اشتريت الcost التكلفة، تمام؟ فأنت لازم تركّز في الحتّة دي أوي، إن أنت بتشتري الاستخدامات كمان، يعني أنا مش هاركّز في العُمر بس ولا هاركّز في الcost بس، لأ أنا هاركّز في الuse كمان، الاستخدامات بتاعتها هاستخدمها في إيه، ودي طريقة بسيطة جدًا بتلاقي الناس الأغنيا بيبصوا بيها، أنا هاشتري حاجة غالية ولكن الحاجة دي هتفضل معايا هاستخدمها كام مرّة، هتأدّي قد إيه وهتشتغل معايا قد إيه. الحاجة التالتة وهو يعتبر أخطر حاجة ممكن تشوفها في حياتك وهو تأثير ديدرو، قال لك يا باشا إن ديدرو ده شخص جاله روب هدية، الروب ده غالي جدًا وفخم جدًا بطريقة لا تتخيلها. الروب ده أول ما جاله لبسه احتكر كل حاجة موجودة عنده في البيت، احتكر السجاد، الكنب، الهدوم الباقية عنده، فاحتكر كل حاجة، وبدأ واحدة واحدة يعلّي من الحاجات اللي حواليه، الهدوم بتاعته كلها بقى يشتري ماركات ورمى الهدوم القديمة كلها، اشترى سجاد جديد غير اللي موجود، اشترى ستاير جديدة غير الموجودة، غيّر كل حاجة حواليه علشان تقدر تحاكي الحاجة الغالية اللي جات له دي. فأنت هنا شغّل دماغك، بتشوف الحاجة دي هتجُر وراها مشتريات تانية والّا لأ، فأنت لازم تكون مركّز ده أصل، ده أصل اللي أنا هاشتريه ده أصل لوحده يتيم والّا لازم هاكون معاه حاجة تانية، يعني وليكن مثلًا أنت اشتريت كوتشي، الكوتشي ده مش هيليق مع البنطلون ده، فأنا هاروح أشتري بنطلون. البنطلون ده مش هيليق مع القميص ده، فأنا أروح أشتري قميص، القميص ده مش هينفع من غير التيشيرت اللي موجود تحتيه، فأنا أروح أشتري تيشيرت، التيشيرت ده ممكن أجيب منه كذا لون، هيكون الجزمة أصلًا الكوتشي اللي أنت جبته ده أصلًا دِبِل، فتروح تجيب كاوتش جديد، وهكذا الrecycle اللي أنت ماشي فيها، ماشي فيها، ماشي فيها، أنت مش حاسس إن أنت بتاخد على عينك وأنت أصلًا بتاخد على عينك، فيعتبر أنت شُفت الدايرة بتاعتك ماشية إزاي، أول حاجة بتحسب الحاجة من عُمرك، تاني حاجة بتحسب الحاجة من حيث استخداماتها. تالت حاجة بتشوف الحاجة دي هتبقى يتيمة، يعني هتحتاج حاجة وراها والّا لأ، لو احتاجت حاجة وراها مع السلامة مش عايزينِك. وخلاص يا صديقي القاعدة بتاعة ال24 ساعة مش قاعدة إن هي تخلّيك بتحوّش فلوس، هي قاعدة تخلّيك مستثمر في نَفْسك وبتبني عندك قدرة إن أنت تاخد قرار صح، وبتقوي عندك عضلة اسمها عضلة التأجيل، العضلة دي بتطلع عندك مرّة واحدة لمّا أنت بتقدر تأجّل الحاجة بتاعتك. وخُد بالك كل مرّة تشوف فيها إعلان، الإعلان ده يندفع قدّامك على طول، حُطّه قدّامك كده وقُل له نتقابل بعد 24 ساعة، وتبدأ تشوف الحاجات اللي أنا قُلتها وتشوف كل حاجة من قرار المدير مش الطفل. شاركني في التعليقات إيه الحاجة اللي اتسرّعت واشتريتها قبل كده، وأنا أول واحد هاكتب الحاجة اللي أنا اشتريتها فانزل شوفها دلوقتي، وهاسيب لك في الوصف ملف فيه كل حاجة عن قاعدة ال24 ساعة. شكرًا ليكم، سلام.